سلام، اهلا بكم من جديد. معكم احمد حارك. في هذا الدرس سوف نشرح عن النيستد اف. صافي دير اف داخل اف. تو سامبلومون جي كري ان نوفو بروجي اللي هو نيستد اف هذا هنايا، وحاطينا فيه الكود تاعنا عادي، الكود السابق. دونك هنا نطلبوا من اليوزر يدخل المعلومات تاعو، الباسورد اليوزر نيم حتى هنا. بعد هنا نجيو نديرو ايتونتيفيكاسيون بار باسورد يوزر نيم كما شرحنا في الدروس السابقة. عفوا. هنا النيستد اف هي واش؟ النيستد اف هي الاف داخل اف تو سامبلومون، يعني تحط اف داخل اف، انتهى الامر. يعني الاف هذه كومبلي هو بلوك دو كود، كومبيلاتور يكزيكيتي عادي، يلحق هنا يكزيكيتي لنا هذا الكود. كي يبدا يكزيكيتي هذا الكود وشويه يدخل على لاكولات تاع الاف، كي يعود هذا الكونديسيون صحيح يدخل على لاكولات، زيد يلقى النوتر بلوك تاع كود، يبدا بالاف هنا كونديسيون صحيح يخش على لاكولات تاع الاف يكزيكيتي، يعاود يخرج يكزيكيتي لنا هذا وينهى بروغرام. اف داخل اف هنا واش يدير في الحقيقه؟ يجي يفيريفي حالك صحيح وي، يدخل الاف الزوجه يلقى الباسورد صحيح وي، يقول لنا password is correct. فوالا قلنا الباسورد is correct. هنا باغ اكزومبل يجي يقول لنا راكم ايدونتيفي على فين لازم يقول لنا راكم ايدونتيفي، يعني كي يتاكد من الباسورد باليوزر نيم. فرضوا حنا هنايا نحطوا له هنا قبل ما يعمل، نجيو هنا عفوا نجيو هنا خلوه يقول لنا باللي الباسورد باللي اليوزر نيم كذلك هو صحيح. فوالا يعني يدخل على اليوزر نيم كي يلقى صحيح يقول لنا صحيح، افيشنا صحيح، وزيد يروح يفيريفي وشو زيد يروح يفيريفي الباسورد، كي يلقى صحيح يقول لنا صحيح ويخرج يقول لنا ايدونتيفي. فهمت؟ هذا نسمي بروغرام ديدونتيفي باستعمال نيستد اف، يعني اف وداخلها اف. يعني ما تكون نجيب باغ اكزومبل اكزيكيتي ايليمون ونيسيو كيفاش ندخلو كلش كوريكت، اليوزر نيم كوريكت والباسورد كوريكت. فوالا نفس الكود السابق، يعني يوزر نيم كوريكت باسورد كوريكت. دونك ويلكم راك معرف. دونك نفرضوا maintenant فوالا باغ اكزومبل كون نحبوا نحو هذه الكود هذا، نحوه كومسا، ما نقولناش واسمو، ما يقولناش بلي الكود تاعنا راهو صحيح، مي نحبوا ديريكتومون كي يجي اليوزر نيم باغ اكزومبل يجي عندنا دو يتحقق من اليوزر نيم، كي يلقى اليوزر نيم صحيح واش يدير؟ يجي هنا نهزو هذه كنترول اكس، يجي هنا يتحقق من اليوزر نيم يلقاه صحيح، كي يلقاه صحيح واش يدير؟ يزيد ما يعرفش حتى شيء، يعني ما فيش حتى شيء، يجي يتحقق من الباسورد ديريكتومون. يلقى الباسورد صحيح واش يدير؟ يفوا يلقى قبل ما يتحقق من الباسورد لازمنا ندخلوا له مشاش التنفيذ، نقولوا له دخل الباسورد، وهنايا اقراه. كي يقراه اللي دخلناه حنا اليوزر، هنا دخلهم على فوا هنا بار بارتي، يعني يدخل اليوزر نيم ويتحقق، ومن بعد زيد يجي يدخل اليوزر نيم الباسورد، ومن بعد زيد يتحقق. كي يتحقق حنا نقولوا له ديريكتومون هنايا، يعني نقولوا له ما تنفذ حتى شيء في الاف دخلانيه، سي جوست كي تعاود تخرج كي يعود نحقق راح يدخل ما يلقى حتى شيء، ما ينفذ والو، بعد يجي يخرج هنا يقول لنا راكم معرفين. اذا كان عاد باغ اكزومبل لي دو معرفين كان يعني صحاح كيما نقولوا نيكزيكيتي ونشوفوا النتائج. يعني سي جوست العمليه هي لا ميم مي لا ستركتور ديفيرون. هاك نفرضوا بلي صحيح ونفرضوا بلي فوالا ويلكم يو ار ايدونتيفي. فرضوا بلي دخلنا خطأ،
ياك شوف ما فيش هنا ولا شيء ولا شيء. يعني نجيو هنا ندخلو هذاك هكذا ديريكتومون جا هنا بليز اونتر يور نيم، دخلنا خطا. واش معناتها هنايا ما فيش هنا ولا شيء، جا هو فيريفا هنا لقى هذا خطا، يعني اصلا الايف هذه ما دخلهاش. يفوا لقى اليوزر نيم خطا، ما حبش يكسر راسه مع الباسورد، ديريكتومون خرج على اسمه، خرج على الايف. باش نتحققوا من هذه العمليه كنديروا بريك بوينت هنايا ونديروا اكزيكيوت. نحيو سكرين هذه، نديروا اكزيكيوت ستارت ديباغينغ. بالديباغينغ راح تبان لنا العمليه كيفاش تصرا. باغ اكزومبل انا نفرض ندخل غير كاجي باغ اكزومبل، ندير اونتر. ديباغر واش جا دار؟ دخلنا له كاجي، هو واش يدير؟ بوانتا على لين هذا. هل الاجي الكاجي اللي دخلنا حنا، شوف هنا اليوزر نيم اصبح كاجي، هنا الكاجي ايغالا اغاك، لا لوجيك تقول نو ما همش متساويين. كيما همش متساويين ديريكتومون ما راحش ما يخشناش لهذه لاكولا. روغارد فوالا ديريكتومون صوت هنا راح وين؟ راح للمين برانسيبال، حتى لاكولا تاع المين برانسيبال هذا كاع ما خشلهش. وين هي البروغرام عادي. ايماجينو مانتنون اكزيكوت، ندخلو كوريكت، ندخلو كوريكت. واش قاعد يصرى الكومبيلاتور؟ عفوا نعاود اكزيكيتي باسكو كانت السكرين محلوله. ستارت ديباغي فوالا. فرضوا باللي دخلنا هذاك صحيح، يجي هو هذاك اوكي فوالا، دخلنا هذاك هو اليوزر نيم. واش جات الديباغينغ كومبيلاتور عفوا جا بوانتا هنايا واش لقى؟ هذاك، يعني دخلنا له هذاك هنا، هذاك ايكالا هذاك. واش معناتها؟ معناتها صحيحه، راح يدخل على لاكولاد ويكزيكيتي هذا البلوك تاع الكود. وهو كذلك شوف هنا ما خرجش على لاكولاد حتى هنا، دخل على لاكولاد تاع الايف، دخل هنا اكزيكيتي هذه، يعني يطلب منا درك كي نفوتو هنا ما كان ولا شيء. يعني كنا نبداو نشوف ما طلبش منا ندخلوا الباسورد. اين فوا نباسيو هذه ليطاب نجيو نروغارديو هنا يطلب منا الباسورد، ممكن ندخلوا له الباسورد 10 20 30 ونديرو اوكي. هنا ما في شرط مي سي با غاف، اقراها اصلا درك نديرو باس نلقاو اقراها فوالا 10 20 30 اقراها. دونك يجي باسورد شحال؟ باسورد هي 10 20 30 وفي السيستم كاينه 10 20 30 دونك متحققه. دونك راح يدخل على لاكولاد هذه، دخل على لاكولاد تاع الايف ما يلقى فيها ولا شيء، خرج وين خرج زاد لقى كونسول دوت رايت يافيشيها هنا ويخرج، او افيشها هنا. ابري واش دار؟ خرج لاكولاد الخرجانيه ويروح لاكولاد تاع المين برينسيبال وين هي البروغرام. هذه هي يعني خلاصه القول كونسيرنو لو اف تكون بداخل اف. دونك فوالا نلتقي في دروس اخرى بتفاصيل اكثر عن لي كونديسيون.